والله ينال طبور امك ود القحبه ما الزبله اللي فيك. صوروا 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 صوروا، تشديتي في راسك. سير يا القواد، والله ينال طبور امك. والله تصوروك، والله تصوروك بالله. انت يا والله قواد. بنتي يا ولد الحرام، والله. السلام عليكم. الو، سامع. اخي، كي داير؟ خويا بخير، لاباس عليك؟ صحيحه، مزيان. دير اخا الكاميرا ديالك، الله يكثر خير. طرد الكاميرا السي الفقيه، سرد الكاميرا، الله ينورك، الحمد لله، الله يحفظك. تفضل. سرد الكاميرا، سرد. سردناها لك اخويا، تفضل. مرحبا، كي داير السي الفقيه؟ الله يحفظك. راه كاين شوية ديال الظلام، عين راه داك التليفون شويه. ضوي ضوي. السلام عليكم. كتشوفني دابا السي الفقيه؟ كي داير، مزيان؟ بغيت اصاحبي دير شوية المساج، دير المساج شوية لعقلك، خصك مساج ديال العقل. العقل عندك مشكرف، خصو شوية المساج باش يولي يفكر مزيان. طلع اخويا، طلع. ما تمام. عمرني شفت شي فقيه قواد الفقيه هاك، والله القواد هو انت غا الفقيه. تعلمت من باك. والله. باك اللي علمني، باك الله يكثر خيره، باك هو انا كنت زايد عا صغيور، باك اللي قال لي اش ندير، باك الله يكثر خيره، باك هو اللي محترف، منه تعلمنا. السلام عليكم. وعليكم السلام. تفضل اخويا، دير الكاميرا ديالك. وعيني شحال الطوس السي الفقيه. تفضل اخويا، تفضل. والله ينال طبور امك ود القحبه ما الزبله اللي فيك. صوروا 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 صوروا، تشديتي في راسك. سير يا القواد، والله ينال طبور امك. والله تصوروك، والله تصوروك بالله. انت يا والله قواد. بنتي يا ولد الحرام، والله يا امك تنصيفطك للحبس. صورتو ياك les pages في اليوتيوب، les pages في يوتيوب، ها انتم شوف، بغيت la screen ديالو، les pages في يوتيوب، راه كيتفرجوا فينا دابا في يوتيوب، انستغرام، فيسبوك. هاد خونا هذا راه تشد، تصيدتي، وداك الشيء اللي كنتمنى من الله شي نهار شي واحد يتصيد بحال هكا. وليا صيفطوا لي ال screen ديالو، صيفطوا لي ال screen ديالو. والله يا والديك تا غنصيفطك تاكل العدس مع الحجر، والله يا والديك. صوروا لي سكرينات اليوم يتشوه، خاصو يتحاسب هذا الدراري، هاشتاغ يتحاسب. والله يا امك اليوم والله يا امك انا نعستي بالخلعه، والله يا امك اليوم غتنعس واقف، شي بالخلعه غتنعس واقف. هذا خصو يتحاسب، هذا ولد الحرام، هذا ولد الحرام اللي ما احترمش 13000 واحد. كاينه امهات، كاينين اباء. واحد قال لي عبر عليك، علاش عبر عليا؟ واخا نكون كاع انا خايب، اشنو ذنب هاد الناس اللي يسمعوا الكلام الخايب يا الحمار؟